كام واحد منا وقع ضحية النظام، واحد اتقتل واحد اتسجن وانت اتسرق منك كام. وكل يوم لسه بنتظلم وبنتسرق وبنتهان، ولسه موهومين ان الثورة في كل مكان. كام واحد منا وقع ضحية النظام، واحد اتقتل واحد اتسجن وانت اتسرق منك كام. وكل يوم لسه بنتظلم وبنتسرق وبنتهان، ولسه موهومين ان الثورة في كل مكان. السادات اول واحد مات من الظلم ومن الارهاب، من الاخوان ومبارك وجنود الامريكان. اغتالوا انور جوا بيتنا ومعرفناش مين اللي خان. قتلوه بقدرة قادر اهم ناس في الحكم الان. قتلوا فيصل الله يرحمه الاسد السعودي، اغتالوهم في نفس السنة ولهوني في همومي. الشرق الاوسط فجأة يقع العالم الصهيوني، بعد ما فيصل والسادات كانوا هينقذوني. العرب اتباعوا يا اولاد، دول خانوكم من سنين، قطعونا عن قارتنا وهامونا بالتفريق. عبيد القرش سادوا بلادنا وحولونا لعبيد، نشقى ونتعب جوا بلادنا وياخدوا هم المفيد. السعودية ومصر كانوا كفاية في حفظ الدين، ولما العرب يلموا اسيا بافريقيا يلموا العالم. ده اهل الطرب متجمعين بما يرضي الله، كنا خير شعوب الارض متفرقين عن دين الله. السيطرة تفضل للغرب. كام واحد منا وقع ضحية النظام، واحد اتقتل واحد اتسجن وانت اتسرق منك كام. وكل يوم لسه بنتظلم وبنتسرق وبنتهان، ولسه موهومين ان الثورة في كل مكان. كام واحد منا وقع ضحية النظام، واحد اتقتل واحد اتسجن وانت اتسرق منك كام. وكل يوم لسه بنتظلم وبنتسرق وبنتهان، ولسه موهومين ان الثورة في كل مكان. الفزورة يا اولاد ازاي نجيب حق اللي مات، للنهاردة ما جبناش حق فيصل والسادات. سكتونا ورعبونا من اليهود ومن الارهاب، والخونة عبيد للقرش ملهمش بلاد دول شركات. حقنا دين اللي اتذبحت جوا بيتها ابن وزير، عشان ابن وزير خرج منها زي الشعرة من العجين. تجيب حقك من السلطة والسلطة بتموت فيك، ازاي ترضي ناس مظلومة والقضاة هم الظالمين. حق ده غاش اللي اتصاب بطلقة في محمد محمود، ضرب في وشه ب9 ملي، ده اكيد شيء مقصود. تقارير الطلقة الميري من المستشفى يسرقوه، في المحاكم اهل دغش ما يقدروش يثبتوه. سابولنا الطلقة في وشه وسابولنا الفزورة، ازاي من غير ما تظلم تجيب حق ناس مظلومة. سابولنا الطلقة في وشه وسابولنا الفزورة، ازاي من غير ما تظلم تجيب حق ناس مظلومة. وكام واحد منا وقع ضحية النظام، واحد اتقتل واحد اتصاب وانت اتسرق منك كام. وكل يوم لسه بنتظلم وبنتسرق وبنتهان، ولسه موهومين ان الربيع العربي قام. وكام واحد منا وقع ضحية النظام، واحد اتقتل واحد اتسجن وانت اتسرق منك كام. وكل يوم لسه بنتظلم وبنتسرق وبنتهان، ولسه موهومين ان الثورة في كل مكان. الثورة مستمرة، لا دي ثورة ما بدأتش. الثورة هتبدأ بينا شباب، ما بنستسلمش. شباب يفرمطوك من كل غسيل المخ، يسطبولك شبكة جديدة يمكن منها تبص. ده في ثورة جاية، ثورة ما تعرفش الزعيق. ثورة تنضف مخك في منخل زي الدقيق. ثورة تنزل تصلح مش تطلب من مغسولين. ثورة تقدر تغير بالتوعية وبالتخطيط. ده الشاب المصري صحي جبر وقت العواجيز. عواجيز في حلمكم، ده احنا الفكر الجديد. بنبني بور فرعنا، اسأل هرميت كبير في قلب الظلم والجهل. اقدر اغير نفسي، تنور حتة في قلب قلبي، تغير لي حياتي. بنور ينور انوار كل من حولي، بنورنا نخفي الظلام ويركعوا الشياطين بفضل الله. ده احنا الشباب المصريين. وكام واحد منا وقع ضحية النظام، واحد اتقتل واحد اتسجن وانت اتسرق منك كام. وكل يوم لسه بنتظلم وبنتسرق وبنتهان، ولسه موهومين ان الثورة في كل مكان. كام واحد منا وقع ضحية النظام، واحد اتقتل واحد اتسجن وانت اتسرق منك كام. وكل يوم لسه بنتظلم وبنتسرق وبنتهان، ولسه موهومين ان الثورة في كل مكان. الناس فاكرين انه ثورة بس زعيق في الميادين، لو زعقنا هو سلاحنا نبقى حمير مش بني ادمين. الثورة تكون بالوعي، ثورة نفس مش زعيق. الثورة ما تسمحلكش تحارب نفسك واللي نهبينك شغالين. شعوب بتشوف ضعفها مش بتدور على الخاينين. الثورة تلم شملنا بالتوعية وبالتخطيط.